بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله، وأسألك بما لا ينبغي أن يسأل به غيرك، أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرواج والمسائل التي بها تعطي ما تريد بها تبدئ وتعيد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، وحدك لا شريك لك المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله، وأسألك بما لا ينبغي أن يسأل به غيرك، أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرواج والمسائل التي بها تعطي ما تريد بها تبدئ وتعيد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، وحدك لا شريك لك المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله، وأسألك بما لا ينبغي أن يسأل به غيرك، أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرواج والمسائل التي بها تعطي ما تريد بها تبدئ وتعيد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، وحدك لا شريك لك المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن
يا الله وأسألك بما لا ينبغي أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرواج والمسائل التي بها تعطي ما تريد بها تبدئ وتعيد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله وأسألك بما لا ينبغي أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرواج والمسائل التي بها تعطي ما تريد بها تبدئ وتعيد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا الله يا الله يا الله،
يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله، وأسألك بما لا ينبغي أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرواج والمسائل التي بها تعطي ما تريد بها تبدئ وتعيد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، وحدك لا شريك لك المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.